بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الله يا رحيم. الله ويسألونك عن الجبال. الله فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. الله أكبر. الله جميل. عفري. الله يمد نفسك. وليك الله نعم. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا نعم. الله إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. الله. ما شاء الله عليك. نعم. برافو.